Tarte بالدجاج بنينة وخفيفة تعمل الكيف مع pâte هشوشة، والمقادير الكل تلقاوها مكتوبة تحت الفيديو. أول حاجة باش نبداو بال pâte، خذيت fromage à tartiner، خذيت زبدة، فرينة، باش ندخلوهم في بعضهم، نرملوهم، ما نعجنوش، نلموها لمين، نغطيوها ونخليوها ترتاح نص ساعة. لل farce باش نحطو زيت زيتونة، بصل، ثوم، نقليوهم، نضيفو لهم الدجاج. بعد ما نقليوه نضيفو عليه فلفل كحل، ملح، كركم، راس الحانوت، زنجبيل، نضيفو مغرفة كبيرة زاده من المطارد، نقليوهم بالقدا حتى يطيبوا. ضفت لهم المعدنوس وهكا ال farce نتاعنا طابت. نحلو توا ال pâte على كبر القالب اللي حشتنا بيه ونشكلوها بالطريقة هذه باش تطلع لنا شكل مزيان، نثقبوها بالفرشيطة. ولهنا رحيت دجاج. باش نحطو توا الخليط نتاعنا، نحطو fromage à tartiner، فلفل اكحل، ملح، عظم، ونصبوه فوق ال tarte ونحلوها بالطريقة هذه على القالب الكل. نزيدو تو الفرماج من فوق، واخترت لهنا باش نزينها بالطريقة هذه وبالشكل هذايا. ندخلوها تو ال four على 180 درجة لمدة نص ساعة، وصحة وبالشفا لكم.